mise en forme conditionnelle. كنستعملوا لا ميز اون فورم كونديسيونيل ملي كنبغيو نظهروا في شي طابلو معين لي نومبر اللي هما كبار او لي نومبر اللي هما صغار او كنبغيو نخرجوا شي معلومات كتظهر فيزوالمون في وسط لو طابلو باش كتسهل علينا القرايه ديالو. اول حاجه باغي نعملها باغي نسيليكسيوني هاد لي دوني هادو ديالي. كان في عوض انني نمشي لهنايا ونسيليكسيونيهم انني كنمشي كنكليك هنايا وكنكليكي على كونترول شيفت وكنكليكي على فان. ملي كنكليكي على كونترول شيفت و فان هو يسيليكسيوني لي هاد لو طابلو كامل هنايا ديالي. في عوض انني دائما نبقى نمشي نسيليكسيوني لو طابلو كان بامكان ديالي انني نسيليكسيونيه اون فوا وهاد المره كنعطي ان نون باغ اكزومبل داتا ولا دي دوني نعطي ان نون لو طابلو ديالي لا ريجيون ديالي. كنا شفنا كيفاش نعطيو اون ريفيرونس نومي لون سيلول. دابا عطيت اون ريفيرونس نومي اون بلاج دو سيلول. دابا فيما كنت الا مشيت سيليكسيونيت هنايا داتا هو اوتوماتيكمون il va سيليكسيوني هذيك لا زون ديالي. باش نعمل لا ميزون فورم كونديسيونيل كنمشي هنايا ميزون فورم كونديسيونيل وكنكليكي عليها. كاين 3 تيب دو بوسيبيليتي اننا نعملو هاد لي ميزون فورم كونديسيونيل. كاين بار دو دوني كاين نيونس دو كولور وكاين جو ديكون. ملي كنمشي باغ اكزومبل بار دو دوني جو كليك بلا دابا ما جي با انكور كليكي سور هاد ليكون هذا كنلقى بلي ان في لو طابلو ديالي كيعطيني واحد لي بار. هاد لي بار كي مهم الا ديجا في لا كومباريزون تاع لي نومبر كاملين ورتبهم واحد الترتيب اون بورسونتاج وكيقول لي دابا شكون اللي فيهم كبير وشكون اللي فيهم صغير. دونك افيك ان كلان دو كيمكن لي نشوف بان هاد لي دو زومبلاسمون ولا هاد لي 3 زومبلاسمون 4 زومبلاسمون او روج هاد هما لي بوين اللي هما اقل بوين وكنلقاهم اون نيجاتيف. لي زوتر باغ اكزومبل هادي 975 كتكون من لي بوين اللي هما اللي عندهم واحد 914 ولا 981 هما اللي كاين عندهم واحد لو نومبر اللي هو كبير في لي دوني ديالهم. كان بامكان ديالي عاوداك انني نمشي نشوف نيونس دو كولور. هاد نيونس دو كولور كان اول حاجه نزولو لا ريغل. عندي افاسي لا ريغل. ملي كنشوفو افاسي لا ريغل كان افاسي لا ريغل سور لي سيلول سيليكسيوني. هذيك لا ريغل دو كومباريزون اللي عملناهم اون لي سوبريمي سينو غادي يمكن له يعمل لي زوج 3 تاع لي دوني في مكان واحد. كنمشيو نشوفو نيونس دو كولور. هنا كيعطيني واحد لي نيونس دو كولور. فوايون فوا هادي اللي هنايا شنو كتقول لي كتعطيني دي نيونس ما بين لو روج حتى لو بلو. ملي كنشوفو لو بلو فرونسي كنلقاو هما لي بوين اللي هما ماكسيموم. ملي كنشوفو لو روج فرونسي صافي دير اللي هو مينيموم في هاد لي دوني. دونك دان سول كلان دو كيمكننا نشوفو tout ce qui est en bleu راه supérieur il est واحد la moyenne. tout ce qui est en rouge vers le rouge foncé راه كيكون inférieur ولا كيمشي للمينيموم في نتاع لي دوني ديالنا. نزولو لا ريغل اللي عندنا باردون سوبريمون لا ريغل effacer la règle sur la cellule sélectionnée. Voilà les cellules sélectionnées. Le troisième type sont des jeux d'icônes. هذه لي جو ديكون كيعطيني واحد لا فيو اللي هي اقل من هذوك لي دي دوني. دونك هنايا كون جو سيليكسيوني هاد لي فلاش كيقول لي بلي ان تو سكي عنده واحد الفلاش اونفير اون او صافي دير دي نومبر اللي هما كبار. تو سكي اون جون صافي دير دي نومبر اللي هما في لا موين. tout ce qui est en rouge ça veut dire des nombres اللي هما هابطين على لا موين. ملي كنجي نشوف هنايا ما كيعطينيش واحد لا فيو اللي هي بلو بريسيز على لي دوني. جي هنايا انه كيمكن له يقسمها لي ل 5 بار. دونك تقريبا هذا هو الماكسيموم تاع لي ريغل اللي كيمكن يكونوا عندي في هاد لي زيكون. باغ كونطخ ملي كنمشي نشوف لو جو دو كولور في لي جو دو كولور ولا في لي بار جي واحد لا فيو اللي هي اكبر واحسن من جو ديكون. غير في هادي جي واحد لو نومبر اللي هو بلوس كو 5 هنا. دابا غادي اون فوا فوار دوطخ ريغل تاع
le formatage, la mise en forme conditionnelle. أول حاجة on va sélectionner le champ ديالي كاين كلي يمشي هنايا و je sélectionne la data. Voyons voir إلا بغيت نشوف هنايا tous les nombres اللي هما كبر من 800. كاين كلي يمشي هنايا في لي ريغل ديالي كنلقى هنايا ريغل دو ميزون سوربريونس دو سيلول. كاين كلي نقلب على لي نومبر اللي هما سوبيريور. باغ اكزومبل هنا كنكتب على 800. كاسكو جو في فير هنايا كنعمل الفورما ديالها جو في رومبلي اون روج ونكتب بلو روج في هاد لي سيلول اللي هما اكثر من 800 سوبيريور ستريكت على 800. غادي نلقى بلي لي سيلول اللي فيهم 800 ne seront pas sélectionnés لان في لا ريغل ديالي اش اختاريت. voyons voir في لا ريغل ديالي j'ai choisi supérieur strict A. كان بامكان ديالي انني نختار فورما اخر اللي كنمشي هنايا كنلقى بلي كاين دوطخ فورما باغ اكزومبل جون افيك تكست الاخر او دوطخ فورما بوردور روج. دونك جي بليزيور تيب دو فورما اللي عطينهم لي هنايا. ولا كاين كلي نعمل ان فورما بيرسوناليزي وكنختار لا بوردور ديالي كنختار لا بوليس ديالي وكنختار voyons voir كنختار le remplissage ديالي. donc voyons voir je vais faire un remplissage en orange avec des polices avec une couleur اللي هي par exemple en vert. donc en faisant OK je vois بلي le format personnalisé il a été appliqué sur la sélection ديالي. revenons au format initial. voilà le formatage conditionnel avec la condition اللي هي إلا بغينا نمشيو نشوفو لي نومبر اللي هما باغ اكزومبل اجي نشوفو باغ اكزومبل لي نومبر انفيريور ا 100. من هاد الحالة من غادي نمشي لا ريغل غادي نمشي نعمل انفيريور ا كنعمل انفيريور ا 100 باغ اكزومبل كنلقى هنايا لو رومبليساج اللي ان روج كلور. دونك هنايا دان كو دو فيو اتون on a effacé la règle على les données ديالي. نمشيو نشوفو inférieur à 100. ملي كنعمل inférieur à 100 كنلقى بلي ان هنايا لي دوني ديالي راهم جو بو بروندر هادو نعملهم en remplissage jaune. ok donc les nombres inférieurs à 100 راهم en jaune. je peux faire une deuxième règle كنشوف لي nombres اللي هما supérieur à 400. les nombres اللي هما supérieur à 400 voyons voir plus نعملو 800 نشوفو اللي هما كبار اللي هما كبار. j'aimerais bien انني نعملهم donc il faut sélectionner la zone sinon ça ne va pas marcher. on va voir les nombres اللي هما supérieurs à 400 pardon à 800. ok كنلقى هنايا في لو طابلو ديالي جو بو انني نعمل اون امبريكاسيون كنعمل زوج تاع زوج ثلاثه تاع لا ميزون فورم. دونك هنايا دان سول كو دو كاين كلي نشوف اللي هما supérieur à 800 واللي هما inférieur à 100. بنفس الطريقة كاين كلي نشوف لي دوني اللي هما entre par exemple غادي نشوفو لي دوني اللي هما entre 300 et 700. وفي هاد الحالة غادي donc il faut sélectionner les données. donc règle entre 300 et 700 كنعطيهم un autre remplissage vert avec texte français en vert. voilà le tableau ديالي. je peux faire des couleurs différentes pour des données ou bien des plages de données اللي هما différentes باش d'un seul coup d'œil كيمكن لي نقرا le tableau ديالي و le contenu ديالو. نزولو le format ديالنا على les données ديالنا. donc on peut effacer les règles effacer toutes les règles. كيمكن لي ولكن انني نشوف لي دوني اللي هما ايغال. هنا باش كنقلب على 486 غادي نمشي نقلب عليها في لي دوني كاملين. كيمكن لي نعمل هنايا في لي ريغل تاع لا ميزون سوربريونس كيمكن لي نشوف هنايا عندي valeur en double.
quand je clique على la valeur en double كنعطيها واحد le format تاع le texte كنلقى هنايا par exemple كيقول لي 486 effectivement كتريبيتا كتكون هنايا وكنلقاها 486 هنايا moins 59 عندي هنايا وعندي هنايا alors que 955 je suis sûr بلي elle ne se répète pas dans le tableau ديالي elle est unique في هذا l'emplacement هذا. كان بإمكان ديالي أنني نظهر لي نومبر مزيان باغ اكزومبل ملي كنمشي نسيليكسيوني هاد لو شون ديالي كيمكن لي منين نختار باغ اكزومبل نيونس دو كولور من هاد لي نيونس دو كولور كنلقى بلي ان هادو اللي بالازرق شي شويه الازرق ناقص ديالهم كان بإمكان ديالي هنايا كنمشي نزيد اون ريغل من هاد لا ريغل في سوبيريور ا كنلقاه بلي ان هنايا راه غير لي المسائل لكن باغ اكزومبل الا قلنا سوبيريور ا 700 كنمشيو كنوليو كنبدلو الفورما بيرسوناليزي كنقولو كيمشي يوصل حتى لو بلو فرونسي و باغ اكزومبل كيمكن لي نعطيه اون كولور اللي هي تاع لو تكست اللي هي بلون باش كيكون لو تكست ديالي اون سوربريونس. دابا كنلقى بلي انني جي شونجي لو طابلو ديالي و جي دوني واحد لا كولور اللي هي بلو فونسي لي دوني اللي كانوا عندي اون بلو شي شويه ان بو كلير دونك بور فير ريسورتير لي دوني حسن وحسن. كان بإمكان ديالي ولكن أنني نعمل اون بيرسوناليزاسيون تاع لي دوني ديال تاع لا ميزون فورم كونديسيونيل ديالي. فويون فوار سيليكسيوناو لو شون ديالي كنمشيو هنايا في ميزون فورم كنلقى nouvelle règle. Nouvelle règle, j'ai plusieurs règles de données. Par exemple, mettre en forme les cellules, toutes les cellules d'après leur valeur. Il a une échelle sur 2 couleurs, ou la 3 couleurs, ou la plus, ou la jeu d'icône. Donc, voyons voir une échelle à 3 couleurs. On personnaliser les couleurs pour les données. Par exemple, la couleur bleu pâle. Pour la couleur bleu moyen. Pour les valeurs pour une valeur bleu foncé. Une fois qu'installé, les données ils ont été formatées à la condition, la règle sélectionnons les données diabli. Une deuxième règle à le tableau diali. Voyons voir, je vais appliquer une nouvelle règle. Fois je vais appliquer une règle, une mise en forme là, les cellules par exemple, par une chauffe toutes les cellules. Valeur sur les cellules. La cellule, ça compte par exemple supérieur à, j'ai plusieurs données qui incluent supérieur à par exemple à 750. C'est-à-dire le format bien précis. Les cellules, les données supérieures à 750, en marron clair, le texte en jaune. Le texte maintenant en jaune, le gras italique. Une fois je fais OK, je peux valider. Les données diaoli, le tableau diaoli, il s'est formaté à la première règle ou il a appliqué la deuxième règle. Mise en forme conditionnelle, gérer les règles. La gestion des règles diaoli, je dois sélectionner le tableau. La cellule en sélectionnant le tableau diali où je vais voir mise en forme et gérer les règles. Le tableau a deux règles. La première règle est la couleur bleu clair, bleu foncé, ou la deuxième règle est les données supérieures à 750 qui appellent la couleur. Quand on a une modification de la règle, par exemple, quand les cellules ont plus de 800, on a la couleur jaune moutarde. Une fois je fais OK. Je peux aussi formater le texte la police ديالي باش تكون عندها واحد المارون clair. Une fois je fais OK, je valide. كنلقى بلي le tableau ديالي il s'est formaté de nouveau.
sélectionnons le tableau d'IANA, qu'il y a aussi un effacer des règles. Par exemple, si je supprime la deuxième règle, je peux la modifier, comme je peux appliquer de nouvelles règles à le tableau d'IANA. Donc la deuxième règle, la première règle, on l'a supprimée.